يسعى البطل العالمي المغربي سفيان البقالي للظفر بالميدالية الذهبية الثانية في تاريخه مساء اليوم لتحقيق إنجاز تاريخي يعادل الرقم لهشام القروج الذي كان أول من حصد ذهبيتين في سباق 1500 متر و5000 في أولمبياد أثينا سنة 2004. وضمن سفيان التأهل إلى نهائي 3000 متر موانئ يوم الاثنين بعد احتلاله المركز الأول في السلسلة الإقصائية الأولى. ويتواجد أيضا العداء المغربي محمد تندوفت في النهائي بعدما فاز بالسلسلة التصفية الثانية من نفس السباق. موعد السباق سفيان البقالي اليوم على الساعة 8:45 بالتوقيت المغربي.